السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا la différence entre l'exercice et la tâche et la situation en EPS. غادي نشوفوا la situation de référence, نشوفوا situation de problème, نشوفوا situation d'apprentissage و les trois types d'apprentissage. قبل ما نبدا هذا الفيديو كنبغي نوجه التحية والشكر للأساتذة ديالي اللي قراوني في السونتر بمراكش بن رشد، الأستاذ يحيى جلال والأستاذ حمادي، الأستاذ اليزيدي، الأستاذ رشيد بوقيوع، الأستاذ شكيب بوغيطا، والأستاذات أحلام نافي وابتسام شكري. كنبغي نوجه لهم التحية من هذا الشغل من هذا المنبر. فوالا غادي نشوفوا لا ديفيرونس انتر exercice tâche، وغادي نشوفوا exercice tâche situation. فوالا غنعطيو حنا واحد المثال صغيور. من كنقولوا مونتي د بال، يعني مونتي د بال من لا لين دو فون حتى لا لين دو فون، يعني من لا لين ديالنا حنايا حتى لا لين ديال لادفيرسير. مثلا مونتي د بال عاديه ديال دو زيليف، يعني طالع كيطلعوا لي باس اي ريسبسيون تير، يعني مونتي د بال افيك لو تير، ما كاين لا ادفيرسير ما كاين حتى حاجه. دونك هذا كنسميو اكزرسيس. ولكن من كنجي لاطاش يعني عندها بلا رياليزاسيون دان بيت، يعني نقدر ندير ان ديفونسور، يعني ان ديفونسور قدام هذوك دو بيرسون، يعني دو زيليف كندير قدامهم ان ديفونسور كنقول لهم رياليزي، يعني عندها علاقه بلا رياليزاسيون لاطاش، يعني راه رياليزيت راه ديرو مونتي د بال. ولكن سيتوياسيون يعني عندها علاقه بلوبستاكل، يعني واش ليليف يعني هذاك لوبستاكل شوازي بار لونسينيون، واش لابرونون ديباسا هذاك لوبستاكل، واش دير لي واحد ريزوليسيون، واش دير لي واحد الفرانشيسمون. يعني من كنبغيو نقولوا لا سيتياسيون يعني سي لو فرانشيسمون دو ليليف دو سكي في، يعني هذاك لوبستاكل بارتير لوبجيكتيف اللي حاطين عليه. دونك هذا هو ثلاثه ديال الحوايج. دونك لا تاج عندها علاقه بلا رياليزاسيون، لا رياليزاسيون دان بيت، غير لا رياليزاسيون. ولكن سيتوياسيون لو فرانشيسمون وغادي نشوفوا لا سيتوياسيون من بعد. لو فرانشيسمون دان اوبستاكل. فوالا غادي نشوفوا دابا عندنا 3 تيب دو سيتوياسيون. اول حاجه عندنا اس ار، عندنا اس بي، وعندنا اس A. Donc SR, situation de référence, situation problème, une situation d'apprentissage. Voilà. Donc أول حاجة غادي نشوفوا situation de référence SR هي باش غنبداو. situation de référence اشنا هي؟ دونك سيتياسيون دو ريفيرونس هي كنونجاجي واحد ان انصومبل دي زيليف، كنونجاجيهم دون ان بروجي داكسيون. نعطي واحد المثال. دونك كنعرف انا كنستعمل لي سيتياسيون دو ريفيرونس فواحد ما نقولوش 3 المرات، ولكن غير يعني نقولوا نختاروا حنا 3 المرات. يعني كنقولوا في لونطري ديال لاكتيفيتي. من كنقول لونطري داكتيفيتي انا اول مره غادي نجي مثلا غندير واحد السيكل ديال الباسكتبول ولا ديال المهم خاصني ندير واحد سيتياسيون دو ريفيرونس، يعني لا سيتياسيون دونطري دون لاكتيفيتي. يعني سيتياسيون يعني كندير سيتياسيون في لونطري دو لاكتيفيتي في التيست دوبسيرفاسيون. وعندي الثانيه نقدر نديرها في الفورماتيف، في ليفالياسيون فورماتيف، والاخرى في السوماتيف. يعني هنا فين كتكون سيتياسيون دو ريفيرونس، هنايا سوماتيف. سيتياسيون دو ريفيرونس في لونطري د لاكتيفيتي يعني كتكون تيست دوبسيرفاسيون.
TO, test d'observation, pour détecter le niveau des élèves. Situation de référence formative, كنشوفوا ديك لا بروغريسيون واش كاين لو ديفلوبمون ولا لا او نيفو دي ابرونتيساج ابارتير هذوك لي سيونس بريسيدونت وكنشوفوا السوماتيف لو بيلون واش هذاك لوبجيكتيف terminal de cycle il est atteint ou non. Voilà, donc il y a une situation de référence. Engager l'élève, une situation d'apprentissage qui respecte la logique interne de l'activité physique sportive ou engager dans un projet d'action. Voilà, donc d'abord une situation SP, situation problème. Comme je l'ai dit, situation عندها علاقه بان اوبستاكل وما كنقول ان اوبستاكل هذاك لوبستاكل شوازي بار لونسينيون ان اوبستاكل شوازي بار لونسينيون. هذه اول حاجه. اش كيدير لابرونون المتعلم كيقلب على لا ريزوليسيون واش عنده لو ديباسمون dépassé, résolu par l'apprenant. Avec la résolution, avec le dépassement ديال l'obstacle. L'obstacle choisi par l'enseignant, dépassé, résolu par l'apprenant. هذه هي situation problème. نقدروا كما قلت لكم قبيله هو مثلا كما قلت لكم قبيله c'est le franchissement de ce qui fait l'apprenant. Voilà, c'est le franchissement de ce qui fait l'apprenant, de ce qui fait هذاك الشيء اللي قدام obstacle وهذاك l'obstacle à partir هذاك l'obstacle à partir l'objectif. Voilà, هذه هي situation problème. دونك نعطيو واحد situation سو فورم دان اوبستاكل وكنتسنى منه انه يدير هو لو فرانشيسمون ماشي يدير ليا لا رياليزاسيون. خاصو لو فرانشيسمون دان اوبستاكل ماشي يدير ليا لا رياليزاسيون سي تو. لا رياليزاسيون راه ليي مع لاطاش لاطاش. دونك دابا غادي ندوزو غادي نشوفو لا سيتوياسيون d'apprentissage. Voilà, situation d'apprentissage, SA d'apprentissage. Voilà, donc cette situation d'apprentissage qui permet aux l'élève ou bien aux élèves d'apprendre ou le verbe de progresser, apprendre, progresser et entraîner. كاينين بزاف ولكن نحاول نختار انا الثلاثه. هاد الثلاثه كاملين باش يترونسفيرمينا واحد لي زاكي. هادشي كامل لابرونتيساج اشنو غادي يستافد من هاد لابرونتيساج اللي غادي يدير باش نفهموا لا سيتياسيون دابرونتيساج كدير لنا. كتعطي واحد لو سافوار كتعطي لاكيزيسيون. من هنا كنهضروا ثاني على لاكيزيسيون سيتياسيون دابرونتيساج اش كنستافدوا منها l'acquisition d'un nouveau savoir, d'une nouvelle habileté. علاش هو شد لينا سافوار شد لينا ابيليتي. اش غادي يدير بهادشي؟ هادشي راه nécessaire pour la résolution d'un obstacle ou d'un problème, d'un obstacle
choisi par l'enseignant. Voilà. Donc, la situation d'apprentissage, elle permet aux élèves d'apprendre, de progresser, de s'entraîner, afin de transformer les acquis. Les acquis, les acquisitions, d'un nouveau savoir, d'une nouvelle habileté. هادو بجوج nécessaire pour la résolution d'un obstacle traité ou bien des problèmes rencontrés. نقدر نقول des problèmes. L'obstacle هما واحد les problèmes, des problèmes rencontrés chez les apprenants. Voilà. Donc دابا شفنا situation d'apprentissage. هاد situation d'apprentissage راه فيها ثلاثة ديال الأنواع. Trois types de situation d'apprentissage. أول وحدة اللي هي situation définie. ثاني وحدة semi définie. Voilà, semi définie. وعندنا الثالثة définie. عفوا كاينة الأولى non définie. كاين semi défini. Voilà. Donc كنبغي نقول situation d'apprentissage وكنبغي نقول واش défini semi défini non défini. هادشي كنديرو علاقه مع لو بوت. لو بوت اللي غنعطي لوبيراسيون لوبجيكتيف اوبيراسيونيل. من كنقول non défini راه ما كنعطيش لو بوت، راه با de précision de but et des opérations. راه هو خاصو يتريتي البروبليم راسو، خاصو يشوف اشنو يدير. في حاله وحده نقدر نعطي لي كونسين، ولكن ماشي لي كونسين دو رياليزاسيون، لي كونسين دو سيكوريتي. هذه في حاله اللي ندخل فيها ما كنعطيش لي كونسين سوف لي كونسين دو سيكوريتي، مثلا با د كونتاكت ولا. فوالا. دونك غندوزو دابا سيتياسيون سيمي ديفيني. سيتياسيون دو سيمي ديفيني كندير لا بريسيزيون، كتكون لا بريزونس دو بريسيزيون دو but et l'opération non prédéterminée. هنايا ما كايناش لوبيراسيون ولكن كاينه لا بريسيزيون دو بيت. فاهمين؟ دونك من كنقول لي زيليف vous devez marquer le pli de panier possible. هنايا عطيت بيت وعطيت كريتير دو ريوسيت. فاهمين؟ كنجي سيتياسيون ديفيني، سيتياسيون اميناجي. كاين لو بيليزاج، كاين كنقولوا هنا كاينه لا ديفينيسيون، نقدروا نقولها حتى بطريقه اخرى. لا ديفينيسيون كاينه لا ديفينيسيون دو بوت et aussi de l'opération et des opérations. Voilà. هنا في situation d'apprentissage défini l'enseignant montre comment réaliser la tâche, soit par la démonstration soit par donc كتكون هاد لا سيتياسيون d'apprentissage كتكون بلاménagement كيكون لو terrain aménagé بلاménagement du terrain ou l'aménagement par matériel كيكون des critères les critères d'exécution ou bien les consignes d'exécution تيكونوا des opérations à faire كيكون بزاف ديال الحوايج. فوالا. دونك هادشي كامل دونك كندوز من نون ديفيني سومي ديفيني لديفيني على حسب لو نيفو اللي عندي. راه هنا من كتجي لا نوسيون دو كومبلكسيتي اي لا ديفيكولتي، على حسب النيفو اللي عندي. واش سوا j'augmente le niveau, je diminue le niveau. راه على حسب. دونك
هنا فين كتكون لا ترانسفورماسيون باش نسالي هاد لا فيديو ان شاء الله. لا ترانسفورماسيون كتقدر تكون في كلاس وحده تقدر دير ترانسفورماسيون، كتكون كتكون باسكو. حاول تختار هاد لي دو فيرب مزيانين، ماشي لي دو بريبوزيسيون. Pourquoi transformation? Pour enrichir. Et l'enrichissement. يعني نقولهم غير oralement. يعني pour l'enrichissement, pour la remédiation, pour la simplification, pour la complexification. يعني enrichir, remédier, complexifier, simplifier. هنايا خاصها تكون لا جيستيفيكاسيون، كتكون بلانتيري و ليشيك. يعني الا دار ليشيك و لانتيري. فوالا، كنتمنى يعجبكم هاد لا فيديو، واخا درتهم مزروب بزاف كنتمنى ينيل الاعجاب ديالكم، وشكرا على المشاهده، وكنتمنى تابوناو معايا في لاشين باش توصلوا بكل جديد. الله يعاونكم.